بشار بن برد لخص لنا موضوع الفلاتر اللي يحطونه الناس في زمننا هذا، بعض الناس طبعا. كان رجل سمين مفرط الطول ضخم جدا جدا. يوم من الأيام دخل عليه أحد الأدباء وقال: يا أبا معاذ، هل أنت القائل في حلتي جسم فتى ناحل لو هبت الريح به طاح؟ قال: نعم. قال: وما حملك على الكذب؟ والله لو أرسل الله ريح عاد ما حركتك من موضعك هذا. نفس الفلاتر في زمننا هذا، تشوف في الكاميرا شيء خيال، الواقع برنامج صدمة. الله يزيننا زينة الإيمان والخلقة والأخلاق. قولوا آمين. أحبكم في الله، وصلوا على الرسول.